نصوم نقوم ونحيا مع الله في كل حال، نعمر بالخير الدنيا ونرضي بهذا. نصوم نقوم. نعم أجمل، عرفنا كيف يكون الفوز، واليوم نريد أن نعرف صفات الفائزين الذين حظوا بهذا الفوز ليكون اليوم هو القرار. حياتي مع الله أجمل، حياتي مع الله وقلبي إليه نبات الصيام. عشنا لحظات جميلة مع وصف الجنة وما في الجنة، لكن شلون نوصل؟ الله سبحانه وتعالى يقول: قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الآن الله سبحانه وتعالى بعد هذه الآية يبين لنا الأعمال التي توصلنا إلى الجنة. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. وكذلك من أعمال أهل الجنة الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. إذن صابرين، صادقين، قانتين، منفقين، مستغفرين بالأسحار. وقبل ذلك إيمان مع دعاء مع خوف مع وجل. الصفات هذه كلها وبالذات الخمسة الأخيرة: الصابرين، الصادقين، القانتين، والمنفقين، والمستغفرين بالأسحار، يستطيع الإنسان أن يتصف بها وأن يفعلها في رمضان. الله سبحان الله، كلها تصير في رمضان، كلها تتجمع مع إيمان مع دعاء، لو بتلقائية يعني بدون تكلف، يعني بدون تكلف. في الليل احنا قاعدين استغفر يعني ماشي، انت ماشي الله مهيئك، صدقات سهلة. اي والله الله مهيئك انك تتصف بصفات أهل الجنة في رمضان حتى تستمر بعد رمضان. من صفات أهل الجنة أنهم يسارعون ويسابقون إلى الخيرات ويبادرون بأعمال الطاعات، كما قال الله سبحانه وتعالى في خواتيم سورة آل عمران. الله سبحانه وتعالى يقول في خواتيم سورة آل عمران: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وأيضا من أعمال أهل الجنة الله سبحانه وتعالى قد ذكر لنا في سورة آل عمران أعمال توصلنا إلى الجنة. يا رب. الله عز وجل قبلها قال: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. من هم؟ الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وبدأ بالمبادرة، وسارعوا. يعني شوف، مو وافعلوا في الجنة، شوف ولو اعملوا. في الجنة يا أبو حسين تجد الآيات وسارعوا، في آية أخرى وسابقوا، وفي آية ثالثة وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ولما جاء إلى أمر الدنيا فاسعوا في مناكبها وكلوا من رزقه. لا، فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. لما نجي أمر الجنة تنافس،
ولما يجي أمر الدنيا ولا تنسى نصيبك من الدنيا. للأسف الشديد انعكست الآية، في الدنيا سابق سارع، وفي الجنة ربك غفور رحيم. لا، نبغى من رمضان مسارعة، مسابقة حتى نصل إلى الجنة. والأجواء تهيئ للمسارعة جدا. الله أكبر. وأيضا من أعمال أهل الجنة الله سبحانه وتعالى قد ذكر من أعمالهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين، كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. سبحان الله. وبالأسحار هم يستغفرون، وهناك والمستغفرين بالأسحار. سبحان الله. السحر مفتاح عظيم لدخول الجنة. السحر تعرض فيه نفحات الرحمن سبحانه وتعالى. هل من سائل فأعطينه، هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له. في السحر في الثلث الأخير من الليل، هذا الوقت العظيم مفتاح لباقي اليوم، أن تستمر في طاعة الله وفي عمل صالح دائم يقربك من جنة الله سبحانه وتعالى. وأيضا من الأعمال التي يعملها الإنسان إذا أراد الجنة التوبة إلى الله. الله سبحانه وتعالى يقول إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. المرأة لما جاءت قالت يا رسول الله لقد زنيت، القصة المعروفة، حتى أقيم عليها الحد. لما جاءت تبغى تتوب، تبغى تطهر، فرماها، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يقام عليها أمر الله وحد الله وشرع الله من فوق 7 سماوات. وبدأ الصحابة رضوان الله عليهم يرمونها بحجر تلو حجر حتى رماها أحدهم بحجر فتطاير دمها على ملابسه فسبها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم مه لا تصبها، فقد تابت توبة لو وزعت على 70 من أهل المدينة لوسعتهم، وإني أراها تنغمس في أنهار الجنة. الله. بإيه؟ بالتوبة إلى الله سبحانه وتعالى. أبو تميم، الرجل الذي أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم بالله لم تذكرنا، جاء على دابته الله يبغى يسلم، يبغى يتوب، فقال يا محمد إن أنا أسلمت وبك آمنت فماذا لي؟ قال لك الجنة. فقال أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. وكان على بعيره، فتحرك البعير وغاصت رجله في حفرة، فتردى ذلك الأعرابي من فوق بعيره فسقط على رأسه فمات. سبحان الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم للصحابة تناولوه فوالذي نفسي بيده إني أرى الملائكة تدس في فمه من ثمار الجنة. اللهم. بماذا؟ بالتوبة والإقبال على الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام، ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. إذن هذه أعزائي المشاهدين هي لحظات الختام. إيش رأيك نختم تدعو لي ولك ولأبو تميم ومن يشاهدنا أن يجعلنا من أصحاب الجنة؟ بسم الله. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة.
اللهم اجعلنا ممن يتلذذ بدخول هذه الجنة. اللهم ارزقنا وارزق آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجنا وذرياتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات جناتك جنات الخلود. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من المحسنين. اللهم اجعلنا من التوابين. اللهم اجعلنا من القانتين. اللهم اجعلنا ممن يدعوك آناء الليل وأطراف النهار يا رب العالمين. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. نتوب نذوب اشتياقا إلى الله في كل آن، فلا شيء أحلى مذاقا كدمع يريح الجنان. حياتي مع الله أجمل، حياتي مع الله وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.